السلام عليكم، مرحبا بكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبكل الاحوال طيبه بحول الله. مرحبا بكم فيديو جديد. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معاكم حلوه 10 دقائق بدون زبده بدون دقيق، سهله وسريعه التحضير. بخليط واحد غنخرجوا جوج ديال المذاقات مختلفه، كتجي رائعه جدا، لذيذه هشيشه، كتذوب في اليد قبل من الفم، وسهله وسريعه التحضير. ضروري ان شاء الله تجربوها العيد. نتمنى من كل قلبي الاعجاب ديالكم، تبخلوش عليا بتشجيعاتكم بتعاليقكم الطيبه. خليكم مع الوصفه وفرجه ممتعه بحول الله. نبدا على بركه الله بالمكونات وطريقه التحضير في نفس الوقت. احتاجي 3 ديال الحبات ديال البيض، من الاحسن يكونوا من الحجم الكبير. ضفت ايضا كاس ديال السكر حبيبات، ثم غنضيف كيس من سكر الفانيلا للتنسيم. نحاول اني نخدم هاد المكونات جيدا مع بعضياتهم حتى كيذوب لنا السكر. كيبان لكم اللون ديال الخليط بدا كيتغير. بالنسبه للقياسات كيف العاده بالكاس ديال العنبه، السعه ديالو 150 ملي، ونخلي لكم ان شاء الله المكونات في صندوق الوصف بالكاس وبالغرامات فقط. اخواتي ما تنساونيش من اللايك للتشجيع فقط. غنضيف ايضا كاس ديال الزيت ونخلط مره ثانيه حتى كينسجموا المكونات. هاد الحلوى اخواتي من اسهل واسرع الحلويات اللي كتوجد في اخر لحظه. بالنسبه للاخوات اللي ما كيحضروش الحلوى او ما كيقدروش انهم يحضروا الحلوى للعيد، هاد الحلوى توجدوها بسرعه، ما تاخذش لكم الوقت نهائيا. ثم غنضيف الكوك او جوز الهند. بالنسبه للكميه عندي 250 غرام ديال الكوك، يعني رابعه. عبرت عليكم حتى بالكاس. بالنسبه للاخوات اللي ما عندهمش الميزان، هي 3 ديال الكؤوس ممتلئه، والكاس الرابع راه ناقص منه الربع، يعني 4 ديال الكؤوس الا ربع. هذا فقط الاخوات اللي ما عندهمش الميزان. اللي عندهم الميزان راه غيعبروا بالضبط 250 غرام. بالنسبه للكوك اخواتي ضروري ومؤكد يكون نوعيه جيده. الكوك اللي كيكون ميدم، يعني مزيت، كتحكوا ما بين الاصابع ديالكم كتحسوا فيه لدم. ما تستعملوش نهائيا الكوك اللي كيكون ناشف. الا استعملتو كينشف الحلوى ديالكم، كيخليها شاحفه، ما تقدروش انكم تاكلوها. يعني ضروري نستعملوا اولا تشريو وتقولوا لي عطينا الكوك اللي ميدم، هو اللي كيخلي الحلوى تجي هشيشه وكتجي ناجحه. من بعد كيف ما لاحظتوا معايا ضفت ملعقه كبيره ممتلئه جيدا ديال المربى ديال المشمش. كيخلي الحلوى كتجي معلكه، وفي نفس الوقت راه كيعطيها هشاشه. راني حيدت الفوي وغنستعمل ايدي. من الاحسن هاد الحلوى نخدمو بايدينا، كل ما خدمنا المكونات مزيان كتعلك وكتجي هشيشه. من بعد غنضيف كيس ديال خميرات الحلويات من وزن 8 غرام. كيس واحد راه كافي انه يشقق لنا الحلوى ديالنا. طبيعه الحال دائما نغربلوها باش ما كيكونوش فيها تكتلات، اولا نضمنوا انها تفاعل لينا. غنحتاجوا ايضا السميده رقيقه 250 غرام اولا رابعه. راه نعبر عليكم حتى بالكاس. ضفت في الاول الكاس الاول غير ممتلئ. وغنضيف ايضا 3 ديال المعالق كبار ديال النشا. اختياريا، ممكن تستغناو عليهم في الوصفه، فقط كيخلي الحلوى ديالنا كتزيد كتهشاش. ما كانش عندكم ممكن تخلوا عليهم في الوصفه، يعني ما يشكلش فرق اللي هو كبير. من بعد نحاولوا اننا نخدموا المكونات ديالنا مزيان. كيف ما كتلاحظوا ضفت في الاول فقط كاس ديال السميده، باقي لي الكاس الثاني. الكؤوس اللي هما غير ممتلئه، يعني في المجموع 250 غرام اخواتي. كنحاول سمحوا لي اللي كنحاول غير نشرح لكم فقط بالنسبه للاخوات اللي ما كتنجحش معاهم هذه الحلوى. من بعد غنضيف الكاس الثاني، كنضيفه بالتدريج. نحاول انني نضيف ونخدم مزيان. الا بانت لكم هنا السميده كتشرب، ممكن تنقصوا من الكاس، تنقصوا منه واحد الربع الا كانت كتشرب. من بعد ما جمعت الخليط ديالي، حاولت انني نقسمو على نصفين كيف ما كتلاحظوا معايا. غنحاول انني نخرج منها جوج ديال المذاقات مختلفه من خليط واحد. النصف وضعته على جنب، وبالنسبه للنصف الثاني غنضيف ليه النكهه ديال الليمون حامض. الا عندكم القشره ديال الليمون الحامض استعملوها، انا ما كانش عندي، استعملت غير النكهه. وحاولت انني نمزجها مزيان في الخليط كيف ما كتلاحظوا معايا. وبالنسبه للنصف الثاني غنضيف ليه الكاكاو. ضفت كيس ديال الكاكاو ما يعادل ملعقه كبيره، من الاحسن يكون يعني نوعيه جيده. وغنضيف ايضا واحد الملعقه غير ممتلئه ديال المربى، فقط باش تساعدني انني ندخل الكاكاو بكل سهوله. مازال غنزيد ساشي تاني ديال الكاكاو لان اللون بليه خفيف. يعني في المجموع استعملت جوج ديال الاكياس ديال الكاكاو اولا جوج ديال الملاعق ديال الكاكاو. نمزجهم مزيان بهذه الطريقه هذه.
ثم نبدا مباشرة في الخدمة. هنا بالنسبة لي أنا السميدة اللي استعملت يعني الخليط مباشرة نشف. في حالة ما نتوما الخليط ديالكم من بعد ما جمعتوه بقى الخليط ديالكم سائل ما قادرينش أنكم تخدموا به وتشكلوا، كتخليوه ترتاح بعد 5 دقائق أو القياس اللي تشرب وتولي بهذا الشكل هذا وتخدموا بها. أنا الخليط ديالي أو السميدة اللي استعملت كتشرب يعني مباشرة غنخدم بها. هنا بالنسبه للتزيين غنحتاجو سكر كلاصي اولا سكر ناعم. كنشكلوا كويرات من الخليط كيف ما كتلاحظوا معايا. نتوما تحكموا في الحجم، يحاولوا انكم ما تكبروهمش بزاف، يعني حجم متوسط كيجي قياسه هو هذاك. من بعد ما شكلتهم وضعتهم في السكر كلاصي ونحاولوا اننا نعمروهم كيف ما كتلاحظوا ندوزوهم في السكر كلاصي مزيان. وبالنسبه للحلاوه راه ما كتجيش حلوه، كيجي قياسها هو هذاك. حتى الا بغيتو تنقصوا من الكميه ديال السكر ممكن تستعملوا كاس الا ربع. ونستمر بنفس الطريقه. كيف ما شفتوا معايا شكلت الكويرات ديال العجين اللي فيها الليمون حامض، ثم كويرات من العجين اللي فيها الشوكولاته اولا ديال الكاكاو بنفس الطريقه. من بعد ما عمرت الصينيه الاولى كيف ما كتلاحظوا معايا كنحاولوا اننا نضغطوا عليها في الوسط، اما بملعقه اولا بالاصبع ديالكم غير شويه. وكيف ما كتلاحظوا راني فاش شكلت كويرات يعني ما ضغطتش عليها، خليتها على شكل كويرات. ملي كنضغطوا عليها شويه هنا بالاصبع ديالنا كنساعدوا انها تشقق، وملي كتدخل الفران كتزيد كتشقق. كيف ما كتلاحظي في الوسط غير شويه ولا تستعملوا الملعقه. وبالنسبه للطريقه ديال الطياب اخواتي حتى هي راه مهمه باش كتنجح معنا الحلوه وكتشقق. ضروري الفرن يكون مسخن جيدا، كل ما كان الفرن سخون مزيان كل ما كتنجح، ما كتعطلش في الفرن وكتشقق بالزربه وما كتقصحش ليكم. على الفران ضروري يكون سخون مزيان. انا كنسخنو قبل ما نبدا الحلوه ديالي كان الفران سخون. كانت العافيه كيف ما لاحظتوا معايا كندخلوها في الاول العافيه فوق منها، راني صورت لكم الفران من الفوق بهذا الشكل هذا، غير كتبان لكم تشقات بهذا الشكل. صافي كنحيدها من الاسفل وكنطلعها للفوق ودخلت الصفيحه الثانيه اللي عندي. وملي كتطلعوها الفوق راه غير شويه كتكون طابت، يعني ما كتعطلش نهائيا الا كان الفران سخون. وحتى الا عطلتوها راه تقدر تقصح لكم، يعني راقبوها. يعني جلسوا حدا الفران وراقبوها. ندخلوها في الاول العافيه فوق منها غير تتشقق صافي كنطلعوها كتولي العافيه من تحت منها باش كطيب. شوفوا معايا اخواتي كيفاش كتجي، وخضرنا غير كيس واحد ديال خميره الحلويات كتجي مشقه هشيشه كدوب ذوبان. مازال نقسمها معكم وتشوفوا كيفاش كيجي الشكل ديالها لذيذه بزاف. الاولى بمذاق ديال الليمون حامض البنينه والتاليه بمذاق ديال الكاكاو. من اسهل واسرع الحلويات اللي اقتصاديا في متناول، وكتخرج ما شاء الله كميه اللي هي زوينه. كيف ما كتشوفوا معايا الشكل ديالها كلها جات مشقه وفي نفس الوقت راها جات هشيشه كدوب ذوبان. مازال نقسمها معكم باش تشوفوا. غير ما تعطلوهاش اخواتي في الفرن وتتبعوا يعني النصائح باش تنجح معكم ان شاء الله. وبطبيعه الحال اي استفسار اي حاجه ما فهمتوهاش خليوها لي في التعليق ان شاء الله ونجاوب عليها. اذا انا نقسمها معكم باش تشوفوا كيفاش كتجي الشيشه. شوفوا معايا اخواتي معلكه لذيذه ما تشبعوش منها. وديال الكاكاو تاعي راه نفس الشيء. نتمنى اخواتي الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم وان شاء الله تجربوها. حلوه اللي سهله سريعه بسيطه ناجحه 100% ان شاء الله. فقط كما قلت لكم تبعوا الطريقه والمقادير كيف ما هما. نتمنى اخواتي ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. ما تنسونيش من تشجيعاتكم من تعاليقكم الطيبه. تبارطاجيو ان شاء الله الفيديو مع الاهل والاحباب ديالكم. تلقاو ان شاء الله فيديو جديد مع وصفات جداد. مع السلامه.